الله على بركة الله. عزيزي المشاهد، مرحبا بك في هذه 5300 متر. هي هذه أمامك، فيها المنزل 130 متر، فيها الكراج، فيها البير، داخل ليها الضوء والماء ديال الدولة. بعيدة من حد ولاد فرج ب5 كيلومتر، بعيدين على الجديدة ب45 كيلومتر، وبعيدين عن مدينة الدار البيضاء ب96 كيلومتر. مرحبا بك في نواحي حد ولاد فرج، إقليم دكالة. على بركة الله نبداو بالواجهة ديال هاد 5300 متر، titre foncier. كما كتشوف، الضوء داخل والماء ديال الدولة وفيها البير. على بركة الله، الحدود بالجهة اليمنى على قود الحيط، دايرة كاملة بالسور. هاد 5300 فيها 100 شجرة ديال الزيتون. عندنا العمق ديال البير في هاد 5300 90 متر. la pompe ديال جوج الخيل اللي كتخدم لينا هاد البير. باب الكراج، الباب الصغير جات على الكودرون. الجهة اليسرى مليه كراج كيبقى على اليسار ديالك. المنزل هو هذا، 130 mètre carré، مصلوح ما شاء الله. غندورو عزيزي المشاهد بالمنزل في الجردة وندخلو نشوفوه من الداخل، بقاو معنا. دخلنا من الباب الصغير، الحدود ديما على الحيط، من الحيط ودايره جات مربعه وزوينه. هذا الاتجاه كتشوف في الجنوب، الاضاءة كافيه والدفء الكافي كيجيك المنزل. كنلقاو الجرده هنايا فيها 100 شجرة ديال الزيتون، كما كتلاحظ معايا مجهزة بال goutte à goutte. البير لهيه، كما قلت لك العمق ديالو 90 متر. البونبا ديال جوج الخيل. الحدود من الجهة اليمنى دائما. خلينا المنزل ورانا. اشجار الزيتون كما كتشوف فيهم الحجم ديالهم، عندنا 100 شجرة ديال الزيتون من الحيط حتى للراس ودايره وجهيه. البير كيبقى على اليسار ديالنا، غنقربوا منه شويه. مرحبا بكم في القناة ديالكم فاتي الاراضي والفيرمات. تواصلوا معايا على الرقم 06 53 07 04 90 الى عندكم اي عقار بغيتو تبيعوه نواحي مدينة الجديده. الواتساب ديالنا 06 53 07 04 90. مرحبا على جميع التساؤلات ديالكم. الى عجبكم هذا العرض تواصلوا معنا الان على الرقم ديالنا 06 73 42 61 91. الحدود بين كما قلت لكم هاد 5300، عزيزي المشاهد، دايرة كاملة بالسور. كنلقاو هنا البير، العمق ديالو 90 متر، 100 شجرة ديال الزيتون. المنزل فيه 130 متر، ما دخلش ال titre. خاصنا هنا في هاد 5300 la mise à jour ديال المنزل باش يدخل لل titre. الحدود من الجهة اليسرى، الحيط كما كتشوفوا راه بني على حقه وطريقه. عندنا الكراج لهيه. هاد 5300، عزيزي المشاهد، داخل ليها الماء والضوء وفيها البير. وعندنا المنزل 130 متر، جات على الكودرون، بعيدة من حد ولد فرج، هاد ال village العريق هذا نواحي مدينة الجديدة، بعيدة ب5 كيلومتر على حد ولد فرج، وبعيدين على جديدة ب45 كيلومتر، بعيدين على مدينة الدار البيضاء ب96 كيلومتر. هنا غنكونوا سالينا الحدود ديال الفيرما ورجعنا لباب الكراج، يعني الفرصاده ديالها هي هذه على الكودرون. دابا غندخلوا على بركة الله المنزل. المدخل الاول من هنا، وعندنا مدخل من الكوزينه. كنلقاو هاد التيراس هذا، الدروج ديال السطح. بسم الله، غندخلوا la cuisine. كوزينه ما شاء الله كبيرة صلوحه. الباب ديال المدخل ديال المنزل هو هذا. كنلقاو على اليمين صالون. كبير، المساحة 130 متر ديال هذا المنزل اللي بني فوق 5300 متر. المساحة الإجمالية ديال هذه الأرض هذه المحفظة. عندنا على اليسار غرفة، ما شاء الله نقية. عندنا البلاكار، غرفة بالبلاكار ديالها. صالون، غرفة أولى، وعندنا على اليسار دائما غرفة ثانية. دائما البلاكار. صالون على اليمين، غرفة أولى على اليسار، غرفة ثانية، جوج الغرف بالبلاكار. مقابل مع المدخل كنلقاو la salle de bain كبيرة ما شاء الله. هي هادي. وعندنا الكوزينة، جوج الغرف، صالون، salle de bain et une cuisine. هي هادي ما شاء الله. الدار 130 mètre carré، بيوتا كبار، الصالون كبير، الكوزينة ايضا كبيرة. الباب ديال الكوزينة كيخرجنا للجريده والتراس. عندك مساحة عزيزي المشاهد فين دير المسبح الا حبيتي. على بركة الله دابا بقى لينا السطح، بقاو معايا نطلعوا نشوفوا. دويره مصلوحه، السطح هو هذا بالزليج كما قلت لكم. في هاد 5300 داخل لكم الماء ديال الدولة والضوء، وعندكم البير العمق ديالو 90 متر، عندكم 100 شجرة ديال الزيتون، وكاينه المنزل 130 mètre carré. ثمن عزيزي المشاهد ديال هاد 5300 بالمنزل بالبير بالماء والضوء ب100 شجرة ديال الزيتون هو 120 مليون قابله للتفاوض. تواصلوا معنا الارقام الخاصة بنا من حد ولاد فرج. كنقول لكم الى اللقاء والسلام عليكم.